واش عمرك تسائلتي علاش ديما غير ال staff اللي مزيان هو اللي تيمشي في حالاته وتتلقاه تيخيز الخدمة ديالو، ما عنده غير الدق والسكات، ما تيهضر لا في هذا لا في الاخر، لا يدخل في حزب لا تخربيق لا والو، وتتلقاه هاز ليك الهم l'hôtel ولا ال restaurant ولا الشركة ديالك كيف ما بغات تكون، تتلقاه هاز ليها الهم اكثر من اللي هازو نتايا، لانه هو عارف بانه النجاح ديال الشركة من النجاح ديالو. قد ما كبرات الشركة ولا l'hôtel ولا restaurant حتى هو تيزيد يكبر. ولكن المشكلة انت كتكون عارف بانه راه تيخدم، شنو تيطرا؟ كتولي كتحيد الخدمة من عند الاخرين وكتعطيها ليه. علاش؟ لانه هو تيغيز وسكوتي، بالعربية التعربت تتورك عليه، وغالبا تتلقاه هو ولا هي سكوتي تيحشم وبنفسه نفسه حارة، ما تيحملش يبقى يتشكى، وتيشوف هذوك الناس اللي خدامين معاه n'est pas là ما مسواقش، وتيبقى صابر صابر صابر. تيجي واحد النهار تيقول انا مالي على هادشي هذا كامل، صحتي تترجع اللور وحتى واحد ما مسوق وانا تنجري contre-courant، يعني ضد التيار. شنو تيدير؟ تيقول لك السلام عليكم سالينا. هذيك الساعة عاد تجيك انت الصدمة، تتقول هاد الدرويش ولا هاد الدرويشه خرج منه هاد الشيء هذا كامل. والمشكلة هو انت تتبغي تصلح الموقف، ديك الساعات تتقول واجي négocier، وقيل رانا مقصر في ال salaire ولا نعطيها شي ترقيه ولا نعطيها شي ترقيه ولا شي حاجة. ولكن نقول لك واحد القضية، 90% ديال بحال هاد الناس هادو والله واخا ما عاد شنو تعطيه لا عاود شاف فيك. هذاك الشيء علاش الا عندك شي واحد بحال هادي ولا بحال هذا تهلا فيه وشد فيه بيديك قبل ما يفوت الفوت. السلام عليكم.